ضبط ومطيع، ولذلك خلال 60 دقيقة إذا لم ينسحب حتى من الاعتصام أمام البرلمان فأنا أبرع حتى من التيار. مظاهرات سلمية ماشي، لا مو ماشي، حتى مظاهرات سلمية بعد ما اريد. شنو ذنب الناس من بارحة العصر لليوم؟ رعب، مدافع وقاذفات وهوانات، شنو ذنبها؟ قاعدة ببيوتها سالمة آمنة، انت تجي تخلص من الفساد تكتل بالناس؟ لا حبيبي، مقاومة ما قبلت تقام بالشوارع وبين المدن وبين البيوت، بعد ثورة؟ بدل عقلك. مقتدى القائد اليعوف الوحد من عنده اتبره، وشرط راح اشتكي يم فاطمة الزهرة. عفت صغير يمكم، صغير يمكم، هالصايب صار وعلى عوجيه يمشي ياهل بعمره. السنة شقد تحبه وكل الاديان وياه، بس الشيعة ظلت تحفر بظهره.